السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على ضحايا جناح الايسر تتوسع بعد يعني ابراهيمي بالرحمة. اليوم الدور على قويري والبقية وين راحوا، يعني راحوا للوسط الميدان، يعني مثل الشايبي، عموره ما كان محجوز هذا المدرب، يعني وين الاخرين هربوا مزيان كيما الشايبي نهار اللي جابه باك شفتوه وين لعبه la gauche، قال له هذاك الخيروان يخليك امام النيجر، باكم عاقلين عليها. روحوا عاودوا ولوا شوفوا ال partie تاع النيجر تعرفوا واش راني نهضر. من دخل الشايبي ما راحش من la gauche، تروح la gauche راك في la touche، ولا ندبروا لك شاورما شادي بادي هادي بادي، ندي هذه ولا هذه. كيما سمعوا بي هذه الاغنية تاع شادي بادي ندي هذه ولا هذه، تولي كيما هاك باش تدخلكم ليها في ريسانكم. نهار اللي لعبنا مع تون، لعبنا مع مصر، لعبت مع مصر في ذيك الليلة. روحوا شوفوا الفيديو انا واش هدرت. كسر خير سفيان بريزيليا، نوجه له التحية، وين رسل لي الفيديو قال لي شوفي هذيك هنا انت واش هدرت. des fois تهدر ننساها، هدرتها ما كلشي. قال لي شوبير هنا هاسا هدرت، نصيب روحي تفرجت الفيديو راه عندي وانا نصيب روحي هدره. قلت باللي قويري هذا المدرب حطه في هذا المنصب، قلت لكم بالك 50% 50% بالك غادي ما يديش ال Coupe d'Afrique، خاطش غير معروفة. صاحبي صاحبي انا لو الشيطان. حنا قبل نزيدو نتكلموا ماذا بكم، راهي عندنا application جديدة شوبير TV، ماذا بكم تيليشارجوها بارطاجوها واعطونا الاعجابات تاعكم، لان فيها درنا فيها المباريات المباشر وبدون انقطاع وبجوده عالية. هذه هي شوبير TV. المهم نعاودو نولو انايا راه كيما يقول لك قويري، وانتوما هضروا اي استعرفوا قولوا صح، قولوا صح، ما تجيش عندي تكومونتي انا تكذب فيا. انا نعطيك في الحقيقة، انا نملك في الحقيقة، انا ندير لك، راني نقلع لك في ذاك السموم، راني نعطيك واحد الخاشيات يعني تقلع لك السموم تاع الماتش يتعاود، تاع واش داروا فيكم les piqûres كل شهر ولا يضربوك 8 شهور 8 شهور كل يوم يديروا لكم piqûre. عشان راني تعب معاكم انتوما، راني نقلع لكم في السموم تاع الماتش يتعاود. انا ما تجيش عندي انا تكذب عليني، تجي عندي تكومونتي تعاير ولا من وتقول لك تكذب. حنا كاع الصوالح اللي عطيناهم لكم خرجوا صح، راه على بالي واش صرا قبل المباراة تاع الاولمبي وفي المباراة تاع الأولمبي وبعد نهاية المباراة ضد الأولمبي. راه على بال قويري يعني راه في سيمانة ولا سيمانتين انتوما بروحكم وليتو تبارطاجو فيها وتهضروا فيها القويري راه واجد. قويري شتا كان يقول؟ قولوا لي قويري شتا كان يقول؟ قويري كان يقول رانا معولين باش نروحوا لأبعد نقطة باش نفرحوا الشعب. انا راني فرحان باش نشارك. راح جاب عمره وجا من مكة هو direct للجزائر. اهلاك قويري ران الملف تاع الطبيب تاع ران والملف تاع الطبيب اللي هنا هيا تلاقاو وقالوا لقويري لا روح. حذاري على بالكم قويري شتا عنده مباراة تاع كاس فرنسا le 3 ال sept وقيلا والله وقيلا ال sept، والله ماني شو 3 ولا ال sept ماني. وعنده ال championnat غادي يجيب نيس، ران نيس le 13 جونفي. بالك match de coupe، بالك l'entraîneur يريح اللعابه تاعو يلعب لعابه واحد اخرين مع نادي، الى نادي كبير غادي يلعب، لا ماشي نادي كبير ما غادي، بصح ال championnat غادي يلعب، انا نقول لكم ماشي مبليسي صاحبي. ماذا سوف تقول لنا؟ ماذا سوف تقولون لنا؟ يقولوا لنا اللي غادي تحميكم كي نجيبوا la coupe d'Afrique، كي نجيبوها هي اللي تحميكم. كلام خاطر الناس راه على بالها، على بالك شا صرا، الناس هي ساكته. كاين اعلاميين وساكتين على بالهم واش صرا وراهم ساكتين. هاودي الضحية الاولى قلنا صح، ما كان الضحية ادي ديلور صح. الضحية الاولى نعقل وين طلقوا الهضرة باللي سليماني rond-point، قلت لك سليماني راخو سموه ابراهيمي rond-point، ابراهيمي يشد البوله بزاف، ابراهيمي منا، ابراهيمي من، ابراهيمي من، ابراهيمي من، فيتو يخلوا بلايلي ويديروا له موراه بالرحمة. بالرحمة مين نكره ثاني بالرحمة ولا يبان دا كاس المؤتمر تاع الاوروبي كما صعيب بان كما صمنا كما صات الناس بالرحمة بالرحمة. اجا نديرو يلعب بصح ندير له خطه، البوله ما توصلش من جهته، البوله ما توصلش من جهته، لازم ندسه من. انا على قلت له انت مدرب ما دامك تخمم في نوامر تلعب مباريات وتخمم في نوامر لصحابك، تدبر في نوامر لصحابك، ما غادي دير والو. انت عدو روحك، انت مدرب عادو نفسك، نقولها لك ونعاودها لك، عادو نفسك. هذه هي قويري رب العالمين. كيف قويري انا نشوف فيه، شوف فيه يلعب وين تا كان بليسي هذه، وين تا تبليسه كان راقد، تبليسه كان راقد. قولوا لنا وين تا تبليسه، وين راح، وين تبليسه، وين الناس لعب 6 تاع الصباح. اقسم لكم بالله العلي العظيم وربي شاهد عليا، وربي شاهد عليا، وانا ما اي باش تقارع نجيب لك حاجة تاع كذب ونحلف وانا نكذب، راك غلط. يقول لك الا حلفت وعارف روحك باللي كذب راك خرجت حتى من دين الاسلام. هذا خاطر انا كنت نقول للناس هذو اللي كانوا يقولوا لكم ماتش يتعاود، تقول لكم يا ودي نعلو الشيطان، راكم تكذبوا، يعني تكذبوا وانتم عارفين باللي كذب، راكم خرج. انا راني نعطيكم في الصحة، نعطيكم بصح. انا البارح باللي بالك سماني وناس اللي يعرفوني مليح وقراب ليا مليح، نهضر معاهم في التليفون وكلش راه على بالهم، وقلت لهم وكلش خبرتهم، قلت لهم قالوا لي هدرها، قلت لهم لا، يقول لك باللي يخلط راه يديروا منا بصح باش تجيو تقصروا علينا، باغينا نامنوكم ذراع. مهبول نتايا، انا ما غاديش نامنك. يامنك لي امن الماتش يتعاود، يامنك لي قال، يامنك لي امنوا باللي ملف قوي، ملف ثقيل، gros lourd كيسموها يا ربي، très lourd très lourd très lourd très lourd، ملف ثقيل ثقيل ثقيل. لا انا ما غاديش نامنك فيها. يامنوا لي راهم يقارعوا لجنة كولينا تعيط القاسامه شو يهدر. لا انا ما غاديش نامن بها. انا حتى وين قال لكم نروح نجيب coupe du monde، قلت له يا ودي الطريق غادي ما تسيبهاش مسقمه بالورد، coupe d'Afrique qualification ما تسيبهاش مسقمه بالورد. ها هما فماك هدرتها. لا ماشي اللي حاجة اللي تهدر قاع تامنوها مساك، هذا ماشي وحي راه يطيح عليه راه يهدره. لا خاطر لا، هذه هي. على هذيك نقول لكم باللي نقولها ونعاودها اليوم، يعني واش صرا اللي غادي تربد عليك، اللي غادي تربد عليكم كي تجو نازلين، نزلوا ذاك القوطي الاصفر هذاك معاكم، لا تسكت كيما سكتوا الضربة تاع دو هذاك اللي جاب دخل المدامات سيدي موسى، رفدت هذيك رفدت. خاطر نهار اللي هدر ودار وخرج كذب، هذا المدرب خرج كذب، قلت له يا ودي الله يجعل لي ترفد عليك coupe d'Afrique، خاطر علاه ناس بالادلة رفدت عليك وداروا لها وفوتوها راحت. حذاري ثم حذاري. انا المهم ما غاديش نامن، خاطر على بالي واش صرا، ما غاديش نامن. تسالوني ولا ما كانش اللي يسالني، سبحان الله. donc الصح غادي يامنوا اللي بيامن، اللي يامن الماتش يتعاود، dossier très lourd، قاسامه غادي نشوفوا واش غادي يهدر في عند لجنة التحكيم، غادي الفيفا كيما خرج ذاك المكلف بالاعلام قال لكم الفيفا مازال ما ردتلناش. ها انتم امنوا ذوك، انا ما غاديش نامن هذو الصوالح. حنا رانا نتعبوا معاكم، على بالكم بلي راني نتعب معاكم، راني غير نقلع لكم في السموم تاع لي بالي اللي داروهم لكم تاع الكذب، وليتو تامنوا بالكذب. انا نقولها لكم، روح خويا روح، هذه ضحايا، هذو ضحايا، هذه هي وين نقولوا باللي هذا نقولوا هذا المدرب يحب يرد الجميل اللي وقفوا معاه في مباراة تاع قاسامة، ماشي مباراة تاع الكاميرون. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بالجديد. اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله يا ربي. صحيح.